خايب. وما كذلك قالت لي بنت خالتي حدي المشكل وحديت، مالكين عليا خالاتي وعائلتي تيقولوا لي حدي وانا حادة، وهما كيزيدوا كيعايروني في التعاليق. راكم كتسمعوا بعينيكم، انا ما كنت عايرني حتى شي واحد، كيدخلوا يعايروني في التعاليق ويسبوني، تسب ليا با هو ميت، با هو ميت، وتخرج تكذب. بغيت ربي الهلا يكمل عليك الا كذبت عليك، وربي غيخلص فيك. سكتي، ربي غيخلص فيك. سكتي غنهضر، خليهم كلهم يبعدوا مني. سكتي غنهضر، سكتي غنهضر. يلا وهضري. وسكتي ولا غنقول شي كلمة. نقولوا هاد الكلام، ما بغاوش يحدوا هاد الهضرة. الله يرحم لكم الوالدين المشاهدين، انا راكم تشوفوا الفيديوهات ديالي كيفاش كنديرهم، محترمه راسي، خدامه على ميمتي. وفين باغي تزيدوا بهاد البغض ديالكم؟ انا لا سكت، راه سكت على وجه المشاهدين، ولكن دابا قسما بالله تخرجوا بفيديو نخرج بفيديو، فين ما بغيتو نوصلوا، قسما بالله فين ما بغيتو نوصلوا، حيت نتوما ما بغيتوش تحدوا هادشي. وزادوا اخوتي قلت لكم قسما بالله هزوا التصويره ديال الكبيرة وكتبوا عليها خايب بانني انا كنكره عائلتي كاملة. الكبيرة ما بيني وبينها حتى شي حاجة، الكبيرة خلاتني في العرس درت داكشي اللي بغيت وصورت داكشي اللي بغيت، ما قمعتنيش وما حسداتنيش، فهمتيني؟ انا ما بيني وبين الكبيرة حتى شي حاجة. عائلتي لا الحساكي ولا عائلة قاسم ما واصلني حتى بشي حاجة. انا بيني وبين المشكل بالفيديو اللي خرج فيه، وانتم فهمتوني وانتم باقين غتفهموني. بعدت مني داكشي اللي بغينا، ما بعدتوش مني. بغيتوها على الشوهه راه غنديروها، بغيتو الشوهه راه غنديروها. اما انا راه قادرة اليوم ندير فيديو بدراعي وغدا ندير فيديو بنسالي وبخير الحمد لله. باش تكذبي وتقولي ما عايرتيش ليا با، الله يجعل ربي يرزيني في صحتي وهاد العواشر. الا عايرتي لي با، با ماشي سعاي. وبغيت نقول لك با دابا عاد نشرحها لك بالعربية، با شريف على باك. وهادشي اللي غنقول لك انا، با راه شريف على باك، حيت كلمة با باش تعاير حرقه با باقا ما برداتش ليا باش تعايري ليا با. با راه شريف على باك، وفين ما بغيتي غنوصل معاك. وهذا هو الفيديو انا نحطو لك دابا، وغدا خرجي بفيديو انا نخرج بفيديو تشوفوا فين غنوصلوا. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى لكم تكونوا على خير وبخير. فيديو جديد ونهار جديد، وكنتمنى هذا la vidéo يلقاكم في احسن الاحوال. خوتي العزاز الله يحفظكم والله ينوركم، طلبتوا مني نمحي هذا الموضوع ونسدوا هذا الموضوع، وختنا في الله خرجت بفيديو كتقول ما عايراتش ليا والديا، والديا تعاير ليا با، وانا اللي عاير ليا با راه ما نعقلش عليه، عايرات ليا با اولا هذا العام، فهمتيني؟ الا قالت والديها كيتسبوا بسبب الفيديو اللي حطيت ديال كاسكروطه خوتي.